الناس كلها عندها اعتقاد داخلي إنهم لما يكبروا هتظهر لهم أمراض مزمنة زي السكر والضغط. الدراسات أكدت إن أكبر سبب لكل ده هو قلة جودة النوم، اللي هو الفترة اللي فيها جسمك بيعمل صيانة يومية لنفسه. أهم حاجة في جودة النوم هو التنفس الطبيعي. الناس اللي بتشخر أثناء النوم بيكون مستوى تشبع الأكسجين في الدم في مستويات منخفضة جدا طول فترة النوم، وده بيؤدي لتدهور عام في جميع أجهزة ووظائف الجسم على مدار السنين، اللي بيودينا بعد كده للأمراض المزمنة. أنت تقريبا بتنام تلت حياتك. علشان كده كتير من الحالات اللي عالجت الشخير تخلصوا من أمراض الضغط والسكر، ده طبعا مع نظام غذائي صحي وممارسة الرياضة بشكل منتظم. احموا نفسكم من الأمراض المزمنة وتعالجوا منها. سلام عليكم.